Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo ديالي ما نهضروا فيها على les acides nucléiques. Toujours on est في le chapitre ديال la composition chimique de la cellule في la partie ديال les molécules organiques. Donc les acides nucléiques هما الأحماض النووية كيتواجدوا دائما في النواة. الدور ديالهم هو أنهم كيمثلوا لنا الخبر الوراثي. هما كيمثلوا الخبر الوراثي اللي كيكون في الخلية اللي كينظم لنا مجموع البنيات والعمليات الخلويه اللي كتوقع، هو اللي كينظمها، هو اللي كيتحكم فيها، مجموع الصفات اللي كتظهر علينا ايتو. هاد الاحماض النوويه كيكونوا مكونين من نيوكليوتيدات دي نيوكليوتيد. وهنا خصنا نفرقوا ما بين نيوكليوتيد ونيوكليوزيد، راه سي با لا ميم شوز. نيوكليوتيد كيتكون من باز ازوتي سكر وفوسفات، قاعده ازوتيه سكر وفوسفات، الوغ كو نيوكليوزيد كيتكون فقط من قاعده ازوتيه والسكر. دونك قلنا باللي الاحماض النوويه كيتكونوا من بزاف ديال النيوكليوتيدات. هاد لي نيوكليوتيد قلنا كتكون هي واحد لاسوسياسيون ديال قاعده ازوتيه مع سكر ومع فوسفات. وهنايا كنقدروا نفرقوا جوج ديال الانواع، كاينين لي ريبونيوكليوتيد ولي ديزوكسي ريبونيوكليوتيد سولون لو تيب ديال لو سكر اللي كيدخل في التكوين ديالها. بالنسبه لي ريبونيوكليوتيد كيكون فيهم لو ريبوز، وكنلقاو القواعد الازوتيه اللي كترافقهم هما لادينين الغوانين سيتوزين واليوراسيل، وكنلقاو الفوسفات. بالنسبه للديزوكسيريبونيوكليوتيد كيكونوا مكونين من سكر لو ديزوكسيريبوز مع الفوسفات، والقواعد اللي كيتكونوا منها هما لادينين غوانين سيتوزين والتيمين ماشي اليوراسيل. دونك منين تعرفنا على هاد شويه ديال المعلومات، شنو واحد نووي مناش كيتكون، من نيوكليوتيدات نيوكليوتيد مناش كيتكون، غادي نمشيو نشوفوا جوج ديال الاحماض النوويه الاساسيه اللي عندنا في لو كور ديالنا اللي معروفين اللي كلشي كيعرفهم: لاسيد ديزوكسيريبونيوكلييك ولاسيد ريبونيوكلييك، يعني لادين ولا ان. بالنسبه لادي ان شنو هو لادي ان؟ هو واحد لا موليكول اللي كتكون ماشي كتكون كتشمل مجموع الخبر الوراثي ديال الفرد. هذا هو لا دي ان، هي واحد لا موليكول كي كونتين توت لانفورماسيون جينيتيك ديال واحد لانديفيدو. هاد لا دي ان هادي كيكون كونستيتوي باغ لونشينمون ديال 4 ديال لي ديزوكسيريبونيوكليوتيد، اللي راه هضرنا على شنو هو ان ديزوكسيريبونيوكليوتيد. هاد الربعه هادو كيكونوا مختلفين من حيث القاعده الازوتيه ديالهم، سواء كنلقاو لادينين الغوانين تيمين ولا سيتوزين. هاد لي نيوكليوتيد هادو كيترابطوا فيما بعضهم باش كيعطيونا دي شين سلاسل. كل سلسله كيجيو جوج ديال السلاسل، كل سلسله كترتبط مع سلسله اخرى باش كيعطيونا واحد لو دوبل بغان، يعني جوج ديال السلاسل مترابطين مع بعضياتهم على مستوى القواعد الازوتيه. وهذا الترابط كيكون سويفون واحد لا كومبليمونتاريتي ستريكت، يعني واحد التكامل ما بين القواعد. دائما لادينين كترتبط بالتيمين والغوانين كترتبط بسيتوزين، ما يمكنش يوقع من غير هذا الشيء، يعني هاد لا كومبليمونتاريتي ستريكت. هاد لو دوبل بغان ديال الدي ان، هاد جوج السلاسل اللي تربطوا مع بعضهم كيوقع لهم واحد لونغولمون اون اليس، يعني كيتلولبوا كيعطيونا واحد اللولب. هاد اللولب هذا هو اللي كنسميوه لو موديل ديال واتسون اكريك اللي شفناه في سنه ثانيه بكالوريا. هذا هو لا دي ان. هاد لا سيكونس ديال لا دي ان راه كتختلف من واحد الفرد لواحد اخر، ما يمكنش نلقاو جوج ديال الافراد اللي عندهم نفس لا سيكونس ديال لا دي ان. بالنسبه لايرين هو لاسيد ريبونيوكلييك، كيكون مكون حتى هو من لونشينمون ديال 4 ديال لي ريبونيوكليوتيد. هاد المره كاينه لادينين الغوانين سيتوزين واليوراسيل بلا ستيمين. كاين لا ستركتور ديال لايرين هي تقريبا نفسها ديال لا دي ان، سوف كو كاينين كيلكو ديفيرونس. مثلا لايرين كيكون مكون من شريط واحد، ما كيكونوش جوج ديال السلاسل اللي كيتلولبوا ايتو، كيكون عندنا شريط واحد ديال لايرين، سلسله واحده. وعاد لا باز ازوتي لوراسيل هي الكومبليمونتير ديال كتكون عندنا لوراسيل في بلاصه التيمين. كاينين 3 ديال الانواع اللي خصنا نعرفوهم ديال لايرين. كاين لايرين ام، لايرين تي ولايرين ار. لايرين ام بيان سور غتكونوا سمعتوا عليه، هو لايرين ميساجي. هاد لايرين ميساجي هو واحد لا كوبي ديال واحد البغان ديال الدي ان اللي كيترونسبورتي لنا لانفورماسيون جينيتيك من لو نوايو سيتوبلازم. يعني ملي كيوقع النسخ ديال الدي ان كنحصلوا على اي ان ام من مور النسخ. هاد لاي ان ام هذا كيكون كينقل لنا الخبر الوراثي من النواه للسيتوبلازم.
كاين l'ARNT, l'ARN de transfert, il permet de faire la correspondance entre le langage ديال l'ADN اللي كيكون من 4 lettres ou celui ديال les protéines. مثلا كيكونوا عندنا واحد 3 من ديال لي زاسيد اميني مترابطين مع بعضياتهم. هاد لي 3 هادو كاين واحد لاسيد اميني اللي كيكوريسبوندي ليهم. هاد لا ار ان تي هذا هو اللي مسؤول على هاد لا كوريسبوندونس، هو اللي كيدير هاد التوافق هذا، هاد لا كوريسبوندونس هادي. من بعد كيجينا لا ار ان ار. لا ار ان ار هو لا ار ان ريبوزومال كيدخل في لا كومبوزيسيون ديال لي ريبوزوم ديال الريبوزومات. الريبوزومات هما اللي كيقوموا لنا بعمليه الترجمه، راكم كتعرفوهم بيان سور. Donc, l'intermédiaire indispensable ما بين le gène localisé في الكروموزوم ولا بروتين كودير هو l'ARN. يعني الوسيط ما بين المورثة اللي كتكون في الصبغي في وسط النواة و البروتين اللي غادي نحصلوا عليه vers la fin. الوسيط بيناتهم راه هو l'ARN. وبوغ انفورماسيون بغيت نزيد غير واحد المعلومه صغيره. لا تي بي اللي كلشي كيعرفها اللي هي لادينوزين تريفوسفات، حتى هي راها سي ان نيوكليوتيد اللي باغ هيدروليز ملي كتوقع عليها حل ماء كتعطي الطاقه للخليه. هاد لا تي بي كتكون مكونه من لادينين، داكشي علاش كنسميوها ادينوزين تريفوسفات، مكونه من لادينين من ان ريبوز اي دو 3 جروب فوسفات، فيها 3 ديال لي جروبمون فوسفات. دونك لا تي بي راه حتى هي سي ان ريبو نيوكليوتيد حيتاش متكونه من لو تيب ديال لو سكر اللي فيها هو لو ريبوز. دونك هذه كانت هي لا بارتي ديال لي اسيد نوكلييك. او ريفوار حتى الفيديو الجايه ان شاء الله.